الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله المنعم الأكبر وفى الأجور ووقت السرور بيوم عيد منور. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الأكبر. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله الشافع يوم المحشر. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن زكى نفسه وطهر. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. أما بعد فيا معشر الإخوان، قال نبينا صلى الله عليه وسلم: إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. فاشكروا الله تعالى فيه بأداء صدقة الفطر، فإنها واجبة على مالك نساب عن نفسه وطفله الصغير نصف صاع من حنطة وصاع من تمر أو شعير. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. واستحب لكم أن اغتسلوا واستأكلوا وتطيبوا والبسوا أحسن ثيابكم وكلوا قبل الصلاة من تمر أو شيء حلوا، وسعوا إلى صلاة العيد وكبروا في الطريق سرا، واستمعوا بعدها الخطبتين فتفوزوا في الدارين. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم.